كاينه حاجة كي بعثني ندير l'enquête chef ورحت لبوشاوي، هادو الناس اللي مرض يجوا مع والديهم. شي فرح، انا جاي ليها. انت باش واحد مدمن يجيك مع الزوجة تاعو وولادو باش يقول لهم شوفوا باباكم راهو راح يدير مجهود باش يخرج من هذا الطريق الجحيم، يجي مع يماه، يجي مع باباه، عمره ما يجي وحده. والمفاجأة الكبيرة كي كمل معنا 3 شهور احنا ما راحش نطلقوه، حفلة كبيرة. يديروا شغل حفلة التخرج. هذه الحفلة كبيرة، وشنو هي؟ نقدموا له الجائزة الكبرى تاع الرجولة، تاع الشجاعة، تاع التحدي. وشكون اللي يمد له الجائزة الكبرى؟ ماشي انا وماشي طبيب وماشي psychologue، الام اللي كانت البارح تبكي بال mauvaise santé تاع وليدها، اليوم راهي تبكي بالفرحه وتعنق وليدها. هو يبكي وهي تبكي وتعطي له الاخر، ونقولوا هاو الناجح وراه.